السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم من جديد في القناة. نتمنى تكونوا على خير. اخيرا بعد مدة انا كنشارك غير الوصفات والطياب. اليوم فلوق فيديو ديال اليوم لعشاق الثلج. اليوم كيطيح عندنا الثلج وغنخرجوا نتغداو شي حاجه، وقلت علاش لا نصور لكم فيديو ولو تجي غير فيديو قصيره. غنمشيو حدا البحر ويمكن نصور لكم حتى شويه في الطريق. المهم داكشي اللي غنصورو غنشاركو معكم. وبغيت نقول لكم غير قبلوا عليا في لي فلوق. الاغلب الفيديو كيكون سكات ولا موسيقى، كندير الموسيقى غير باش ما يكونش الفيديو ممل. مازال كنحشم والصراحه ما كنعرفش شنو نقول في الفيديو. كيبان لي المهم هو شنو كتشوفوا، ماشي نبقى مبرزطه لكم راسكم بالهضره. المهم صبروا عليا وقبلوا عليا، انا مازال كنتعلم وكل مره كنحاول ندير حاجه احسن. نتمنى الفيديوهات يكونوا كيعجبوكم، وبلا ما نكثروا في الهضره نخليكم مع الفيديو. غنزلوا شويه حدا البحر. كنت كنتمنى نشوف البحر في الثلج. منين جيت لهنا هذه اول مره كيطيح فيها الثلج كتير ما شاء الله. من قبل ما كانش كيطيح كتير ودغيا كيدوب في البحر. اول مره كيكتب لي نشوف البحر والثلج كيطيح، واول مره كيكتب لي نخرج فيه وهو كيطيح. الرمله كلها مغطيه بالثلج، منظر غزال بزاف، سبحان الخالق. نتمنى هادشي اللي صورت يعجبكم، ونخليكم مع تتمه ديال الفيديو.